سيما غولي، مساء الخير، مرحبا بك. مساء الخير مصطفى، مساء الخير مشاهدينا، مرحبا بكم معنا في عدد جديد من ثقافية نيوز. إذن بمناسبة السنة الأمازيغية الجديدة 1963 نظمت العديد من النشاطات الثقافية والفنية، وهذا احتفاء بهذه الذكرى. من بين هذه النشاطات الثقافية والفنية معرض للمصورة فتيحة أوياد، وهي ضيفة الثقافية نيوز. مساء الخير سيدتي. مساء الخير. إذن المعرض أسقاسة مقاس دابا. أسقاسة مقاس. إذن المعرض اللي راكي انتي تنشطيه يحتضنه فضاء جمعية الجاحظية، وهو جاء احتفاء بالذكرى السنة الأمازيغية الجديدة. نعم، هو مظاهرة ثقافية باش نعرفوا كما يقولوا بلي تراديسيون تاع الثقافة الأمازيغية. شكون اللي قايم على هذا المعرض؟ المعرض هذا درناه بالمشاركة مع الجمعية تاع الجاحظية المتواجدة هنا بالجزائر العاصمة. دونك شافوا ديجا المعرض تاعنا اللي درناه في مكان آخر كيعجبهم. دونك بمناسبة العام الجديد الأمازيغي عرضونا باش نحتفلوا معاهم بالسنة الجديدة بالأعمال تاعنا الخاصة بالمنطقة. فوالا. جميل. إذن المعرض هو يحتوي على صور ولا لوحات لأزياء تقليدية ولحولي تقليدية كما قلتي باش نذكروا بهذه التقاليد. قبل ما نديرها التقاليد يعني تاع جوست بور كو سوا تراديسيونال باش ما نطيحوش ان بو في حاجه تاع دو ديجا فيتو في الفولكلور. الصور اللي درتها باسكو قلنا لازم احنا عندنا ثقافه شابه. واحد كيجي يسقسيك يقول لك انت منين، تقول له انايا جيت من الجزائر وين جايه في افريقيا، وين جنوب افريقيا الفوق ايتو. تقول له يقول لك الجزائري، يقول لك هما يعرفوا توارق، يعرفوا باسكو التوريزم دارك يعرفوا بوكو بلوس لي ريجيون هذوما. دونك كم كان مكان لازم نعمروه هذا تاع الثقافه تاعنا ايتو. دونك عملت هاد الصور باش نكتروا من الصور تاع الثقافه الامازيغيه باش الناس تشوف بلي الثقافه هذه الي ريش، عندها دي بيجو، عندها لا كوتور، البسه عندها. دونك الي كمان اسي ريش. دونك لازم تكون عندنا الصوره. تروحي لقسنطينه، كاين القسنطيني، تروحي تصيبي التقليدي الامازيغي، تروحي للصحراء تصيبي التراديسيونيل تاع لو سود. دونك عندنا اون كولتور ريش. دونك لازم احنا نعمروا الفضاء تاعنا. لازم يكون ماذا بيا يكون في كل مكان عام ولا خاص تكون صورة تعبر على ثقافة الجزائرية. بالفعل احنا عندنا ايضا الصور تاع هذا المعرض، نطلبوا من ريما مصطفى انها هي تدير لنا حول دولة حول هذا الصور. الخصوصية تاع هذه الصور ولا تاع هذا اللباس، هذه اللوحات الفنية، الخصوصية فيهم سك اللي يشوفهم راح يتفاجئ شوية، بس ما يصيبش احنا البروفيل تاعنا كي تشوف فيه هكذايا كي نروحوا نصوروا جينيرالمون نشوفوا طفلة اوردينار تو ستيل ميديتيرانيا تو. بصح في الصور اللي درتها ما خيرتش اون بيرسون اوردينار، خديت طفله عندها لون بشره بارتيكولير. هذا اللون يردنا شويه تانيك الصحراء تاعنا، لي زوريجين افريكان تاعنا، باسكو احنا يقول لك انا افريقي، كي تقولوا هكا افريقي خزرك يقول لك ما تشبهش وما تجيش ما نعبروش على لا ماجوريتي تاع تو لي الجيريان. دونك حبيت نعاود نون سولمون نعاود جو فولي ريفيزيتي لي بيجو les tenues traditionnelles mais avec un cachet particulier. هذه انا اللي حبيت نديرها باش كما قلنا ان بتي كلون داي لو سود الجيريان. وبالفعل وكاين اصلا غرض انك هي مش من جنسيه جزائريه هذه هكذا نسوقوا ايضا للصور الحولي والتقاليد تاع الجزائر. ما تنسايش كي نقولوا واحد من عندنا كي تقول افريقي كي تروح لا كولور دو لا بو سي جوست كما نقولوا بور سيرتان سي ان اكسسوار. انا استعملتها باش نقولوا احنا افريقيين.
دونك هذه الطفله هذه اخترتيها. اللي اخترتها. كيما نقول لهم ايماجيني وحده هنايا كي تتزوج ولا تلبس لباس قسنطيني، تلبس لباس تلمساني، وهراني. تلبس وهراني، تلبس جبه قبايلي تو. تصيبي تانيك وحده تاع لو سود سي نورمال تلبس قسنطيني، تلبس توني قبايل، تلبس دونك سي ان بو باش نقصروا تانيك هاد المسافات، نحيو فو فيغ تومبي هاد لي تابو تاع كل واحد في شوكتو ولا كل واحد. دونك سي ان بو اون مانيير دو ريفيزيتي لو بيجو اي لا توني تراديسيونيل الجيريان اي دو فير لو لين بين الجنوب والشمال. وهكذا جميل انه من خلال الصوره ايضا نحافظوا على الالبسه التقليديه. قبل ما نروحوا للشق الثاني تاع المعرض اللي هو يضم صور، مصطفى نروحوا لاجندا. ماذا بيا نبدا معاك باليناير. نبقى دائما مصطفى في الاحتفالات بالسنة الأمازيغية الجديدة، حيث شهدت عدة مدن جزائرية أجواء احتفالية خاصة بمناسبة السنة الأمازيغية الجديدة، حيث تجتهد الجمعيات التراثية لإحياء عيد رأس السنة الأمازيغية 1963 من أجل تذكير الشباب بتاريخ الجزائر القديم. وقد طالبت الجمعية الثقافية نوميديا بوهران في نفس الإطار بترسيم احتفال يناير الموافق ل12 من جانفي من كل سنة كعيد وطني مدفوع الأجر. وقد ضم برنامج احتفالات يناير عرض فيلم وثائقي حول يناير 2011 في وهران، والفيلم القصير عطور الكفاح، بالإضافة إلى محاضرات أكاديمية وعروض مسرحية وموسيقية ولقاءات ثقافية بالإقامات الجامعية. وانطلق في 12 من جانفي معرض الفنان التشكيلي نور الدين تبرحة برواق المحطة، حيث يستمر إلى غاية 2 من فيفري 2013. رواق المحطة هو فضاء فني تشكيلي إبداعي تعرض فيه دوريا أعمال فنية لتشكيليين جزائريين على اختلاف أساليبهم الفنية. صح. انا سيما نسقسيك شحال من العام تاع الامازيغ اللي رانا فيه دوكا؟ 1963. لاباس بها. نبقاو مع يناير ولا نروح لحاجه؟ نروحوا لشيء اخر. يلا نروحوا معاك السينما نسيب. افتتح بقاعة السينما فوندوم ببروكسل أول أمس فيلم يمة لجميلة صحراوي، مهرجان السينما العربية أفلام الجنوب في طبعته الثانية، ويتواصل المهرجان إلى غاية 14 من الشهر الجاري. هذه الطبعة من أفلام الجنوب تسمح لاكتشاف الفن السابع النسوي بنظرة ثاقبة ومثيرة للقلق. إلى المسرح. توجت مؤخرا جمعية فنون وسينما الشباب لولاية سيدي بالعباس بجائزة أحسن عرض متكامل لمسرحية فجر إبليس عن نص غنام بالمهرجان الدولي لمسرح الشباب بروسيا، وهذا بمشاركة العديد من الفرق المسرحية القادمة من عدة بلدان. ونختم الأجندة الثقافية تاعنا سيما غولي. نعاودوا نرجعوا مصطفى المعرض الصور الجميلة اللي شفناها قبل لحظات. كما قلنا فتيحة، كاين شق ثاني في المعرض وهو مخصص للفيديو وفيه أيضا أشياء جميلة. Le deuxième volet هو la projection تاع des films vidéo qui ont été réalisés في la région de Kabylie. واحد فيهم هو يهضر على la transhumance. بزاف الناس ما تعرفش بلي مازال عندنا لا ترانزومونس هو لو فات كو الناس تمد، كل واحد يمد الكباش تاوعو، البقر تاوعو، المال تاعو، المعيزيتو، ويدوهم يلموهم كاع يتك في مكان واحد، ومن بعد يطلعوهم اون مونتاني اون التيتود. لوندروا اللي رحنا ليه هو اسمه لاك غولميم، هو العلو تاعو 1750 ابوبري متر، دونك عالي بزاف. كي تلحقي الفوق كاين اون ايمونس بلان فيها تما يخلوا البيطاي تاعهم. دونك لا ترانزومونس سيك تخليه كلكو موا تما، ومن بعد يعلف يتربى مليح تما ايتو، ومن بعد يعاودوا يحبطوه، ومن بعد كل واحد يعاود يفا ريكوبيري البيطاي تاعو. الخصوصيه تاع هاد الفيلم هذا سيك هاد لي بتي جون اللي يديروا لا ترانزومونس في هاد لا ريجيون ايزون انترودوي لو شوفال، باسكو بكري الناس تطلع ابيي ولا عندهم ادو دان ولا، ودركا هاد لي بتي جون سي دي بتي جون تري سامباتيك
شراو العواد، شراو دي شوفو اي تو، ويطلعوا باغ باليي. دونك يدوا لو شوفال تاعهم من الدار، يلموا به البيتاي اي تو، وكي يلحقوا ان سيغتان باليي يبدلوا انكور دي شوفو باسكو لاسونسيون جوسكا 1750 متر سي بوكو. دونك هذا هو الخصوصيه تاع هذا الروبورتاج. سي ظاهره ما نعرفوهاش في لا ريجيون باسكو لو شوفال نيكزيستي با بور لا ترانزومانس. كانت الناس تعملها يطلعوا ابيي افيك دي باليي تو. دونك هاد لي بتي جون يعني سي ان بتي كلان دوي، سي بور دير كاين دي بتي جون يخدموا خدمه مانيفيك. ومن خلال الصورة أو الفيديو هي كما قلتي طريقة أننا نقربوا المسافات بين 48 ولاية في الجزائر ونكتشفوا أشياء جميلة. نعم باسكو كي تشوفي لي روبورتاج اي تو، تشوفي بوكو دو روبورتاج سور لو سود اي تو. الناس في العالم كاع كي الناس كي تعرف الجيري قلت لك كي يعرفوا سورتو لو سود، يعرفوا لي تواريغ، يعرفوا. احنا بزاف ما نعرفوش. انا اكتشفتها، مام انايا اكتشفتها، سيتي مانيفيك. تروحي تشوفي دي بتي جون اون بون سونتي اي تو، وكي دوموند ريان ا بيرسون، ويروح ويرفد العود تاعو ويطلع ويربي المال تاعو اي تو، ويجيبوا له الفيتيرينير، وفي البرد ولا في الشتاء يطلعوه يلموه اي تو، يفيريفيو بليك يفون فيريفيي بليك ما ماتلهمش، باسكو يفو اشاك فوا لو ريغروبي، باسكو المال كي يسرح اي تو يسيباربي. دونك هما يروحوا يلموه افيك دي شفو. جميل. اذا ندعو مشاهدينا انهم يروحوا يزوروا هذا المعرض، معرض للصور الالبسه التقليديه وللحلي، وهو متواصل الى غايه 19 جانفي. اذا كما قلنا مصطفى جوستومون على الفيلم هذا اللي هدرت عليه، يعني باش بوفوار كو لي جون اون فريمون ايمي الفيلم هذا، راح في محافل دوليه. نعم في فوق تاع في لا سويس، راح المهرجان الفيلم الامازيغي في المغرب، و il a eu un prix spécial membre de jury, le premier prix spécial membre de jury في الفيستيفال دو فيلم امازيغ هنايا en Algérie في 2011. هذا باش نقول بلي الفيلم تالمو عجب الناس كو فريمون راهو حاضر معنا ايضا في السنه الجديده. فوالا في السنه الجديده، وباش نقول للناس فريمون سا فو لا بين دو الفوار ان شاء الله. اذا نتمنى لكم التوفيق. نشكرك ايضا على كما كلمه اخيره ربما. كما يقولوا اسكاز مكاز، وان شاء الله كل عام نتلاقاو معكم بخير وعلى خير. اذا تختلف الطرق والاحتفال واحد، اذا سنه امازيغيه جديده للجميع. اسكاز مكاز نسيما غولي اسكاس مكاس كل اسكاس كميدي الخير للهنا، كل عام تيا بخير ان شاء الله. بس الخير فاتحه انت ثاني، تربي يوفقك. عمل رائع، عمل رائع اللي تقومي به، يعطيك الصحه. ثم كذلك يعطيكم الصحه دائما للوفاء تاعكم. نتلاقاو معكم غدوه ان شاء الله في نفس القناه الجزائريه وفي نفس الموعد، الجزائريه نيوز، وبديكور جديد ورائع. شكرا لكم.